وإبراهيم نجار سوابق في هذا المجال، ليس أقلها العنوان الذي اختاره لأطروحته عام 1966، وهو حق الخيار، مساهمة في دراسة الحق الإرادي والعمل أن ننفرد الطرف، وبالفرنسية le droit d'option, contribution à l'étude du droit potestatif et de l'acte unilatéral. هذا في وقت كان العديد من الحقوقيين في فرنسا لا يسلم بأن الخيار يمكن أن يشكل حقاً، ويعارض فكرة إدخال الحق الإرادي في القانون الفرنسي ويعتبره من قبيل الهرطقة القانونية. في مقدمة أحد المجلدات الثلاثة التي بين أيدينا يودع إبراهيم نجار بعبارات مؤثرة جامعة القديس يوسف بعد 50 سنة متواصلة من التعليم. يودعها وفي القلب غصة وحنين، حنين إلى الأساتذة الكبار الذين عاصرهم، وإلى الصداقات التي تكونت عبر السنين، إلى الطلاب الذين تدربوا على يديه وتفاعل معهم، حنين إلى جدران المدرجات وسقوفها والمقاعد. ويضيف بأنه آن الأوان اليوم لأن يغادر المكان، وأن الحكمة تقضي بذلك. فإلى صديق إبراهيم نجار أقول: إن ما تشعر به اليوم يشعر به كل واحد منا عندما تطوى صفحة جميلة من صفحات حياته. إلا أن عالم الحقوق الذي دخلته كما تقول عن طريق الصدفة ومن دون شغف أصبح جزءاً لا يتجزأ من شخصيتك. ويقيني أنك بعد تقاعدك عن التعليم سوف تنطلق إلى آفاق جديدة، محاطاً برفيقة دربك ماري روز وشريكة حياتك بحلوها ومرها وأولادك ومحبيك، وتبدأ مرحلة جديدة غنية بالعطاء الفكري. يقيني أننا لن ننتظر طويلاً حتى نحتفل كما اليوم بصدور الجزء الرابع لهذه المجموعة القيمة. شكراً. Merci, Monsieur le Ministre. Monsieur le Premier Président Ghalib Ghanem, ancien président du Conseil supérieur de la magistrature, ancien président du Conseil d'État libanais. La parole est à vous. كيف يحدث أن يتابع السهم صعوده طوال 50 سنة بكامل القدرة وكامل الرونق؟ شاهدت وأنا ابن الجبل العالي نسوراً تشق الأفق صعداً وتتوقف بين تحليق وتحليق لهنيهة تحفز لا لهنيهة وهن. إبراهيم نجار هو من هذا السرب، 50 سنة في دروب القانون، في دروب الثقافة، في دروب الجامعة، في دروب السياسة والوطنية، وفي رحبات الصدارة العلمية هنا وفي العالم الأوسع، ولا يزال السهم يتابع صعوده. ما كان ذلك ليحدث لو لم تمن اليد العليا عليه بفائض من هباتها، ولو لم يتلقى هذه النعمة الربانية بفائض من شجاعته وبصيرته وولعه بالمعرفة. فليكن هذا اللقاء أبعد من تكريم وأعمق من عرفان، فليكن مواكبة لمن لا يزال يرفض العلم القانوني بالأغزر والأثمن كلما حرك قلمه، ولمن لا يزال يتقن لعبة التحليق كلما شد به الشغف والطموح إلى الأعلى فالأعلى. العلم القانوني، الفقه بمصطلح آخر، لا يولد أصلاً ولا يولد أصيلاً إلا لدى من أتيح له الاتصال
بفضائل الشجاعة والبصيرة والولع بالمعرفة. الفقهاء الرومان المستقلون الشجعان كانوا علامة الإشراق الكبرى في القانون الروماني ومصدراً ثراً من مصادره. فقهاء الشريعة الإسلامية كشفوا ما انغلق وفصلوا ما اجتمع في قواعد كلية عامة. آباء الكنيسة اجتهدوا لتنظيم ما لم يقله الإنجيل نصاً وإن قاله روحاً. الأسرة الرومانية الجرمانية أسرة قانون نابليون جعلت من الفقه حيناً مصدراً مباشراً للقواعد القانونية، وحيناً آخر مصدراً غير مباشر دفع بالمشترع إلى إصدار قواعد جديدة، وأنار القضاة وصوب قراراتهم ورسخها في بعض الحالات. ليس فقهاً ما احتشد في بطون المصنفات دون ما إطلالة على آفاق البحث العلمي الحر، وليس فقهاً ما اكتفى بالجمع والعرض من دون رأي شخصي، وما شرح نصاً واضحاً فكان كمن يفسر الماء بعد الجهد بالماء، وما حطم في سبيل التحطيم أو عظم اجتناء لمنفعة من وراء التعظيم، وما اجتنب المنغلق وجاور القريب المتناول. وليس فقهاً ما احتكر المعرفة ولم يترك نافذة مفتوحة على الجدل بالتي هي أحسن. الفقيه هو باحث وناقد ومبدع وعالم ومعلم، وهو قاض بغير قوس ومشترع بغير قبة برلمان. من زاوية الإطلاق هذه من هذا المرمى يحسن النظر إلى الثلاثية المزدوجة اللغة لأستاذ الأساتذة الدكتور إبراهيم نجار. كتابات بالعشرات والمئين، تكاد لا تخلو واحدة منها من الخصوصية والجدوى واقتحام الصعب والسهر على نشر المعرفة، ومن نضارة تنقلك إلى حيث كان يمكن أن يكون كاتبها. كان يمكن أن يكون تقول هذه النضارة في ضفة أخرى، في ساحة من ساحات الذوق بل الإبداع الفني أو الأدبي، في منعطف من منعطفات الفكر الإنساني، على عرش آخر غير العرش القانوني الذي يتقبل نفحة أدبية من هنا ولفحة فلسفية من هناك، من دون أن يقع في إغراءات الأولى وفي إغراقات الثانية. في هذا المقام الجلل وفي هذه اللحظات العجلة لا تصح الدلالة إلا بالانتقاء. من المصنف الموسوم كتابات في القانون اللبناني العربي التضلع الإنساني التطلع، أذكر الكثيرين الذين واكبوا المعارك القانونية التي خاضها صاحبه ببعض من مواقفه المغايرة والرائدة. مثال ذلك معركته الدائرة حول تصويب تطبيق الفقرة الثالثة من المادة 16 من قانون الإرث لغير المحمديين، وحول وجوب إطلاق حق الخلفية بموجب هذه الفقرة لتمكين فروع الأخ وفروع الأخت من الإرث حتى ولو لم يكونوا محميين بأخ أو أخت على قيد الحياة. ولا أنكر أنني كنت أحد ضحايا هذه المعركة يوم أصدرت قراراً مخالفاً لرأيه الصلب، مستلهماً موقف الهيئة العامة لمحكمة التمييز التي يخالفها الرأي.
وما لبثت لاحقا في سائر القرارات التي أصدرتها يوم كنت قاضيا منفردا في كسروان أن التحقت بالقيادة الثورية التي تصدرها هو ذاته في الفقه كما تصدرتها في الاجتهاد إحدى غرف محكمة التمييز برئاسة القاضي الشيخ سليم العزار. ومثال ذلك أيضا الدعوة إلى استثناء الاعتراض على الوصايا من المهل المقصرة التي نص عليها قانون أصول المحاكمات المدنية في معرض التنفيذ، باعتبار أن الوصايا برأيه مشمولة بالاستثناء المنصوص عليه صراحة في المادة 850 من القانون، وهو يخرج حالة السندات القابلة للطعن لسبب انتفاء الحق كليا أو جزئيا من نظام التنفيذ المختصر، ولأن الحق الإرثي يعلو على الأصول الإجرائية، ولأنه كما يقول ينبغي تفسير أحكام القانون الخطيرة بذكاء القارئ غير الآلي وبإدراك يجاوز الفقه الأصم. وسيتضح للمتبصر أن موقف البروفيسور نجار على هذا الصعيد محفوف بالجراءة إذا ما تتبع تطور التشريع منذ قانون تنفيذ الديون الثابتة بكتاب الصادر عام 1954 مرورا بقانون تنفيذ العقود والتعهدات الخطية الصادر عام 1968 وصولا إلى الباب المتعلق بتنفيذ الأسناد والتعهدات الخطية في قانون أصول المحاكمات المدنية الجديد. ومن ذلك ومن مواقفه المغايرة والرائدة موقفه المتعارض مع الاجتهاد الأكثري في لبنان، واعتباره أن التمييز بين الصورية المطلقة والصورية النسبية يدل فقط على القدرة على الدلالة والتعبير pouvoir d'évocation، لا على وجود نوعين قانونيين متباينين كاتيجوري جوريديك. ولعل بحثه المفصل عن الوكالة غير القابلة للعزل هو أبعد ما يكون عن المسلمات وأفضل ما يمكن أن ينتجه عقل قانوني خلاق في هذا المجال. أيها السيدات والسادة، لسنا الساعة في ندوة علمية، وإن كان محور اجتماعنا عالما ومعلما في القانون، ولا في طقوس أكاديمية على ما لمعاليه من مهابة في هذا الميدان، ولا في معرض تقويم، إذ الأجدى لو كان الأمر كذلك أن يكون هو المقوم والحكم وواضع العلامات. نحن في لقاء تكريمي يتيح كما أتاح في صدارة هذه الكلمة لا كشف ما في الأذهان وحسب، بل كشف ما في الصدور كذلك. إبراهيم نجار، عرفتك منذ اليفاعة حامل مشاعل، عرفتك منذ اليفاعة حامل مشاعل وصاحب طرائق في القول والدفاع والاندفاع وكبر النفس واللياقات والسمو والانحياز إلى الحق وأنسنة النصوص الخشبية والارتفاع بالسياسة إلى أعلى درجات الرقي والوطنية الصراح. وعرفتك مؤخرا في عهد لكم ولنا كقضاة مجلس قضاء، وعرفتك مؤخرا في عهد لكم ولنا ذهبي، مؤتمنا على المسؤولية الجلة في العدل، ومانحا لقيصر ما لقيصر وللقضاء ما للقضاء، فكانت ثمرة تعاوننا زهدا بالخاص وتغليبا للعام، ذروة انفتاح وبداية إصلاح، أجل بداية إصلاح حقيقي في القضاء نرجو أن يستكمل في مقتبل هذا العهد، والأمل كبير. واسلم لأخيك وللبنان.
Avocat et chargé de cours à l'École supérieure des affaires. Ancien conseiller auprès de plusieurs ministres de la Culture, président de la commission francophone auprès du barreau de Beyrouth, et auteur de plusieurs ouvrages juridiques et littéraires qui lui ont valu plusieurs prix au Liban et à l'étranger, Monsieur Alexandre Najjar. Excellences, Mesdames et Messieurs, nous sommes réunis ce soir pour rendre hommage à un être d'exception. Je partage avec lui le même nom de famille, mais aucun lien de parenté ne nous unit. Toutefois, l'admiration profonde que je lui porte explique pourquoi c'est avec beaucoup d'émotion que je prends la parole à l'occasion de ses 50 ans sur les sentiers du droit. 50 ans, c'est beaucoup, mais pour nous, c'est très peu, car l'énergie et le dynamisme d'Ibrahim Najjar sont encore intacts, et nous avons encore besoin de sa science et de sa sagesse. En réalité, il n'y a pas un seul Brahim Najjar, il y en a au moins 6. L'homme de culture, le professeur d'université, l'auteur, l'avocat, le ministre et le militant. Qu'il me soit permis de les évoquer tour à tour. L'homme de culture a très tôt manifesté son goût pour les arts. Sur les bancs du collège Saint-Joseph à Antoura déjà, il taquinait la muse et empruntait la machine à écrire du préfet des Grands pour taper ses textes. Au Grand Lycée français de Beyrouth, un professeur de philosophie, Michel Ribon, l'initia aux œuvres d'auteurs considérés comme maudits à l'époque, à savoir Jean-Paul Sartre et Franz Kafka, et lui permit d'affiner sa réflexion. Sur les bancs de la faculté de droit, tout en travaillant pour payer ses études, il étancha sa soif de culture, en lisant des dizaines d'ouvrages et en discutant à bâtons rompus à l'occasion de cercles littéraires improvisés avec les plus cultivés de ses camarades en droit ou en économie, comme Marwan Ahmadi, Fouad Saad, Antoine Khel, Salah Matar ou Brahim Fadlallah, pour ne citer qu'eux. Ayant décidé de poursuivre ses études doctorales en France, il rencontra à Paris, grâce à Jacques Nantais, des écrivains de renom comme Eugène Ionesco et Louis Aragon, et invita des intellectuels comme Pierre Rondeau, Jean Lacouture, le père Joachim Mbarak ou Salah Stétier à participer à une table ronde autour du patrimoine national au foyer franco-libanais de la rue d'Ulm où il résidait. Il publia également dans le journal à plusieurs voix de la revue Esprit quelques articles sur le Proche-Orient et assista au Collège de France à des conférences données par des personnages aussi illustres que Paul Ricoeur. Mon séjour parisien, admettra-t-il, m'a influencé à tous égards, sur les plans culturels, artistiques, philosophiques, juridiques, humains, linguistiques. Quelle dose massive de culture et de découverte. Fort de ce bagage, Brahim Najjar rentrera à Beyrouth, où il deviendra enseignant et ne cessera plus jamais de s'intéresser à l'art sous toutes ses formes, d'écrire et de publier articles et ouvrages dans un français impeccable et dans un style où se mêlent subtilité, rigueur et même poésie. Qu'on relise pour s'en convaincre son discours sur les mots de la Méditerranée, prononcé lors de l'ouverture du 17e Salon du livre francophone de Beyrouth. D'emblée, il y pose cette question cruciale. Qu'est-ce que la justice en l'absence de culture? Puis il affirme ce qui suit. La Méditerranée est notre langage. Elle est faite de mots bleu ciel, de vert azur, de rose couchant, de mots tus, de dits, de non-dits, surtout de non-dits. Nous utilisons des mots et des langages différents pour marquer nos identités et nos différences, mais notre champ de blé est unique, la Méditerranée. Qu'on se replonge aussi dans son article juridique « L'éventuel », brillamment écrit de bout en bout, émaillé de phrases percutantes et d'idées édifiantes à la lisière de la philosophie. J'y ai relevé par exemple ce passage particulièrement révélateur. De même que la nature a peur du vide, le droit cherche à prévoir, contrôler, éliminer les risques de l'éventuel. Non pas que l'éventuel puisse être éliminé, loin s'en faut, mais le risque qu'il développe est comme l'antichambre de l'inconnu, du dangereux. Dès que l'inconnu est envisageable, on cherche à l'enserrer dans la prévision. Pour le droit, il n'y a pas de hasard. Il ne devrait pas y en avoir. Le hasard n'est pas une nécessité, pour paraphraser un titre français d'un prix Nobel. Pourtant, que serions-nous sans le hasard? Si elle était la chronique d'une mort annoncée, la vie serait absurde, insupportable. Au mieux, elle se transformerait en supplique.
Il y a, on le voit, il y a un style Brahim Najjar comme il y a un style Jean Carbonnier, reconnaissable entre tous, où les propositions interrogatives abondent pour inviter le lecteur à la réflexion, où les formules heureuses sont légion, où la ponctuation est au service de la clarté